Ay, çok ağır. Hadi öpeyim. Uy, iyi dersler. Başarılar. Hadi bay. İyi dersler olsun. Hadi gel burada. Hı, hadi geç. Bay bay. كيديروا النشيد الوطني. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بداية الأسبوع، اللي غادي الخدمة الله يسهل عليه، اللي غادي يقرا الله ينجحو. انا ديت وصلت بنتي دابا للمدرسة، بقيت كنتسنى تيداروا النشيد الوطني، حيت عندهم واحد النشيد الوطني حتى هو مقدس بزاف. اللي كان تيسوق ولا سمع النشيد خصو يوقف ويدير هذا الوقوف ديال الراحه، تيقولوا لهم زعما بحال هكا الراحه، تيديروا بحال هكا تيهبطوا يديهم وحتى يحترموا النشيد ديالهم. الصراحة حتى حنا النشيد ديالنا راه تبارك الله راه ما كيكونوا عا في الملعب راه كتسمع ما بيت الاحرار مشرق الانوار منتدى السؤدد وحمى دمت منتدى وحمى. عرفتي باش كيقتلوك تيبدا الصوت يتجهد، تيقول الله الوطن الملك، كتجي واعرة شي تجي تبوريشه. شكون اللي ما كنشدوش حتى حنايا تبوريشه فاش كيكون النشيد الوطني كي يتغنى. ايوا خص هذا هو اللي يكون الانسان يحب الوطن ديالو ويحب الناس ويحب كلشي. تحس بواحد غير داك الحب ديال انك تقول داك تغني داك النشيد الوطني، كتحس بحال شي حاجة ناضت فيك، شي النفسية ديالك تتغير. شوفوا ديك الشميشه شحال زوينة. المهم دابا انا غنمشي لل market، غنمشي نوجد الفطور، وما كاين عاوتاني غا جري جري. وانتم تفرجوا في الفيديو، خليكم تفرجوا حتى الاخير. فريخات شوفوا كي كبروا بحال اللي عويناتهم. شوفوا ديك المرة صورتهم كانوا باقين صغيورين، زادوا كبروا وحلوا عويناتهم. سبحان الله. دابا دابا يكبروا غادي يمشيو يطيروا، ما يبقاوش يجيو عندي زعما صافي. دابا يبقاو عاقلين على البلاصة يبقاو يجيو ليها. شوفوا اش دارت ليهم امهم، شوفوا امهم اش دارت. واخا عليك واخا. شوفوا امهم جات، شوفوا كيفاش كدير ليهم. صورتهم ومشيت وهي تجي ماما. شوفوا كي تدير لهم، تتوكلهم ولا كتنوضهم. شوف كتوكلهم. شوف كي كتوكلهم. شفتوا معايا سبحان الله الفريخات كيفاش كبروا، والله الا يخلق الله ما يشاء. اول مرة كنعيش بحال هكا، كنشوف شي فريخات بحال هكا بيضات فقصوا ولا فريخات مباشرة، ما عشتش بحال هكا قبل، ما شفتهمش قبل. وكما شفتوا دابا راه مشيت تنوجد الفطور، فطور تركي عادي فيه بيضات زيتون. داكشي اللي تقديت كان ناقصنا هذاك من ديال الفطور تسالا وصافي. ودز هنا لبيت الناس. في واحد الفيديو قبل قلت لكم هذيك الناموسيه ديال بنتي باغا نخرجها، واخيرا لقيت لمن غنعطيها. دابا كنت كنجمع كنوجدها باش غيجي يديها السيد ديال واحد السيدة راه قلت لكم وقيلا حتى في الفيديو راه قلتها قبل، ما لا يتفرج ولا ما كانش تفرج ما غيعرفش. كانت ولدها كيقرا مع بنتي في الروض وشتا حامله وهضرت معاه وهنايا خداوها صافي خرجوه وصافي. وهنا بديت كان نجفف البلاصة باش نجيب المراية ديالي. اخيرا كانت محطوطة في البيت الاخر. وهنايا هذا هو الشكل النهائي ديال كانت البلاصة مضيقه بالناموسيه ديال بنتي، وكانت المراية البليصه ديالها هي هذه. اخيرا رجعت صافي. من بعد ما ساليت كان خصني نمشي نقضي واحد الشغل، وهنايا كنت مشيت لديك البلاصة تتندوز كنلقى هاد ال market هذا عنده الزعبول، وانا نتقطع ليا شي زعيبيلات قلت ندوقهم. راكم عارفين هنا ما كيكونش. ايوا صافي جبتهم هنا. من بعد رجعت للدار ودرتهم في الثلاجة كبردوا، ومشيت جبت بنتي من المدرسة وجينا وهذا عاد غسلتهم. وهنايا قلت اجي ندوق نشوف كيفاش غادي المذاق ديالهم. الصراحة زوين، يعني بحال الزعبول ديال المغرب. تفاجأت، يعني عمرني 10 سنين في تركيا عمرني ما شفت الزعبول في شي بلاصة، ولكن كنسمع به، يعني كيقولوا كاين، يعني بحال هكا غير صدفة تقدر تلقاهم في شي بلاصة. شوف الحميمره كنوريكم حميمره، اختاريت الحميمره هذيك لقيتها معاهم، وقلت ناخذها، كيعجبني بحال هكا الزعبول في هاد اللوين حميمر. ايوا صافي. وهنا كندوقها لكم، تندير لكم هكا زعما راني تنقول لكم زعما راه زوينة حلوة شوية، ولكن مع خليتها بردت في الثلاجة جاتني باردة وفي هذاك العظومه قاصحين شحال هادي ما كليتو. انا ما عنديش مع بحال هكا شي فاكهة يكون فيها العظام، ولا بحال دابا مثلا غير العنب كيكون فيه العظم كناخذ تنشري انا دائما العنب اللي بلا عظم، تيبقى ما عرفتش كيبقى يدير لي ازعاج. وصلت معاكم دابا الاخير، كي خمرات لصقات كاع على عكس ديك المرة درت البطبوط ما بغاش تخمر ليا العجينة. شتي ديال العجينة غنصايب بيتزا. بلاتي نحيد التليفون. شوفوا والله الا لصقات. كنت كنقول لكم صافي هذه اخر الفيديو، من الصباح وانا نجري عليا نجري عليك نجري عليا نجري عليك. تنصايب العشيوه، نصايب بيتزا. اول حاجة غنصايب ديال بنتي، كتعجبها غير بحال هكا في هاد السجق والفرماج، ما كتعجبهاش بفلفله وداكشي، ولكن غندير لها حتى la sauce. واش فين درت la sauce؟ ها هو la sauce هنا. صافي غادي نقطع ليها حقها، نصايب لها هي الاولى. الفران راه كيسخن دابا. داكشي بيتزا دغيا طابت، شوفوا جات زوينة رقيقه. ها هما هادو ديالنا وجدتهم هكا. درت قطعت مطيشه، درت ندير فيها مطيشه مقطعه بحال هكا كتجي فيها زوينة، وفلفله هكا مدورة، البصله، الزيتون وداك السجق. صافي من بعد غادي نحط فيها الفرماج. هادي راه زادت خمرات هاد العشينه هنا. شوفوا هذاك سميتو الزعبول، بقيت كناكل فيه شوية بشوية، بقات وحده انا كاع عصمني. المهم ندوز بيتزاتنا ها هي وجدات. شوفوا جات زوينة كتعطي غتنتحر. المهم انا صافي عييت، باقا لي وحده دغيا غنزرب عليها نخليها في الفران وانا نديو ناكلوها. نقول لكم يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد. bye bye.